مرحبا أصدقائي. اليوم راح نستفاد من هذا اليو بي اس القديم، راح نحوله إلى كابسة مال ليثيوم، كابسة بطاريات ليثيوم، كابسة نقطية. بداخل هذا اليو بي اس اكو محولة، راح نفتح المحولة ونطلع من عندها تيار نكبس به البطاريات بدون أن يأثر على البطارية، يهرشة أو يسبب جدح أو يسبب أي غلط. فإحنا إن شاء الله راح اليوم نطبق الطريقة الصحيحة لصناعة كابسة نقطية لبطاريات الليثيوم. هاي هي المحولة مالت اليو بي اس اللي راح نسويها كابسة. المحولة هاي بيها جهتين، بيها جهة تخريج 12 و24 سنتر تاب واطراف موجودة، وهاي الجهة الثانية بيها المخارج مالت الكهرباء. هاي يعني اذا هي بداخل اليو بي اس راح يدخلها من هاي الجهة الفولتية دي سي، والتخريج منها هاي منها تخريج الرفعات. يعني اذا البطارية بعدها قوية راح الكتفات تخرج لنا هذين الاثنين، ال 185 والصفر، ذن راح يخرجن. وبعد ما يضعفن البطاريات شوية راح يفصل هذا ويبدي الكتف يشغل لنا ملف اكثر وينطينا هذا الفولت. وبعد ما يضعف البطارية راح تضعف بعد اكثر، راح الملف يزيد لنا بعد، يزيد عدد الدورات اللي بالملف ويشتغلن عندنا ذني الاثنين، لان على حساب ان البطاريات اللي او البطارية اللي كانت بجهة الدي سي اللي قاعد تغذي الملف ضعفت، فزود لنا اللفات. فهاي هي تعتبر للرفعات. الصفر هو الاسود، هو الصفر، والاحمر هو اخير شيء. فاحنا شنو راح نستخدمه؟ راح نستخدم التغذية هو الاحمر والاسود، لان الاحمر هو اكثر ملف، اكثر عدد دورات الترانسفورمر هنا موجودة داخل المحولة، فنستخدم الاكثر دورات حتى اي كهرباء ما راح تحرق لنا المحولة وما يصير عندنا حماوة. ونفتح هذا السيم اللي موجود هنا ونلفه ونستخدمه كابسة نقطية للليثيوم. وهاي الارقام اللي موجودة على المحولة اذا تريدون تتأكدون من الربط مالته. الصفر هو دائما احد الاطراف، ونستخدم الطرف الاخير اللي هو اكثر شيء، هنا 250 فولت. الصفر وال 250 هي اللي راح نربط عليها الكهرباء. اما ذن الرفعات الباقيات ال 185 وال 220 راح نتركهن، على اعتبار ان الملف كله راح نستخدمه ندخل له الكهرباء ال 220، دخول الكهرباء لهنا بدون ما نفتح الحديد مال المحولة. راح نقص الورق هذا اللي موجود هنا بهذا الشكل، ونفتح السيم فتح دائري. كل ما يزود عندنا السيم راح نقص من عنده.
وهسه انتهيت من فتح الملف الابتدائي اللي كان موجود على الملف الرئيسي. طول الملف هو 8 امتار، والسيمات مزدوجات. طولت بين تقريبا بال 12 هيك او 15 دقيقة، وفتحت السيم. هواية اصرف لي، هواية احسن لي ما افتح هذا، لان هذا يحتاج الى تنر الحديد ويحتاج الى بنزين، والضربة بعدين بمطرقة يلا ينفتح الحديد. فطريقة السحب تكون اسهل، لان السيم مال اليو بي اس هو مزدوج، وطريقة الفتح مالته كلش سهلة بالدوار. فهسه راح اضيف نسيم واحسب عدد الدورات ايش قد، ونخرج الفولتيات ونكبس بيه ونشوف شنو افضل فولت يخرج لنا من المحولة والاصلح البطاريات الليثيوم. ومن نفس الملف راح استخدم 4 اسلاك، راح اطبق 4 على مود تصير عندي امبيرية قوية. هسه صار عندنا 4 دورات على الترانسفورمر، وراح نحسب ايش قد الفولتية اللي موجودة. اللي يحتاجه هو 2 فولت، 2 او 2 ونص. المهم كهرباء تكون الفولتية قليلة، لان الكهرباء القوية راح تسبب انفجار، فنحتاج بس صار. السلك هذا مغلف، لازم نخشط الغلاف ماله حتى نطبق الروس كله ونحصل على 4 اسلاك سوا مطبقين. هذا السلك هو فافون اللي يجي بالمحولات بالعاكسات، سلك عادي يعني ما يخلون فد شي جو التعالي. فهذا النوع من الفافون شوي صعوبة اللحيم عليه بالسولدر، فلازم شي نخليه سلك. طبعا حتى داخل السلكات او فليكس ما يفيد، ما راح يلتصق به سولدر. فافضل طريقة نلف عليه سلك من هاي الاسلاك اللي عندنا بهذا الشكل. هسه اقيس الفولت مال المحولة.
ايش قد خرجت لنا؟ اعطيته كهرباء ومصدر مال كهرباء، ونحوله على ال20 اي سي الفولت ميتر. 2 فولت المخرج اللي عندنا 2.12/10 فولت. هذا الفولت هو المطلوب لنا، هو اللي نحتاجه. هاي قطعتين نحاس صممتهن حتى اضغط عليهن بالبطاريات اكبس بيهن، وهسه راح نخلينا بوتلس. نكبسها بهذا الشكل حتى ما يصير اي رخاوة بيه. وقبل لا اشد راح اتاكد من الفولت اللي موجود عندي هنا بالمحولة، ايش قد الخرج اللي عندنا. اثنين فولت، 2.2/10، يعني 2 فولت هو كافي نقدر نكبس بيه البطاريات. هذا الكبس ماله نشوفه، يعني كبس كلش ناجح ومضبوط، مضبوط 100%. هذا بس راح نختبره ونشيلها بالنوز بلايس. هذا الاثر ماله.